ايام انا كنت نايمة طبعا بالليل، حسيت اكو شخص انه مد ايده علي، وكان يعني الوقت متاخر بالليل والدنيا ظلمه. حاولت انه اقعد، ما قدرت. خلى ايده على حلقي ويعني صار فوقاي، يعني صعد فوقاي وجبرني على شغلات انه انا ما كنت رادتها. حاولت اصيح لكن ما قدرت، خلى ايديه كلش بحلقي وسد حلقي وسوى الشيء اللي يريده وياي وخلاني افقد عذريتي، وهذا الشيء اللي صار وياي. طبعا اختي ما صار بيها الشيء مثل اللي صار بيه. انا تعرضت لهذا الشيء من خالي. اتصلت بامي وكنت بوضع كلش تعبان. حكيت لها الوضع، امي ما صدقت نهائيا، ما صدقت. حاولت انه استعين بشخص انه يساعدني، ولكن للاسف يعني حتى من قلت ابن خالي الكبير okay ضربني واذاني، وكان ما مصدق الكلام اللي دا احكيه وعباله انه دا كذب عليه، ولكن اللي صار وياي فعلا هذا الشيء. فقدت.